تقاليد خلت أفكارنا أسمى، الخوف من الجديد في مجتمعنا ملوش لازمة. ازيكم؟ أنا أول مرة أسمع عن تيدكس، والبنات بتوع جلوبال بوست صحفيات قعدت أقول لهم TEDx رايحة يوم 19، لو عايزين تعملوا معايا حوار يبقى تيجوا معايا ونتكلم في العربية. يعني إيه؟ وبعدين قال لي تيدكس، يعني هم عارفين. وأنا جاية أختي بتكلمني من أستراليا تسألني هرشح مين، وتقولي هي رشحت مين؟ عايزين تعرفوا مين؟ أنا هرشح حمدين. فطلع ان بنت اختي برضو زيكم عارفه تيدكس وبتحضر في استراليا مره في الشهر. وعجبني فكره اي حاجه تجمعنا كلنا كبشر، اي مشروع كده يجمعنا، وقد كده تبقى بسيطه الفكره قايمه على الحكايات، وان احنا كبشر مش بنبهر بعض بمخترعات فظيعه على قد بنتكلم عن تجاربنا الإنسانية. وخلوني أبتدي حكايتي من حكاية جدتي. جدتي دي اسمها عائشة هانم مرتضى. عيشة دي كانت من فتيات ثورة 19، وكانت دايما تغني لي أغنيات الطلبة وقت ثورة 19، واللي احنا وصلت لنا يا عم حمزة احنا التلامذة، بس بفيرجن مختلف. وكان في حته كده كانت تقولها بتوقيع، للاسف نفسي ان انتوا تسجلوا لجدودكم لانه في حاجات جميله بتروح مننا. حاولت النهارده افتكر الاغنيه بس ما افتكرتش غير حته وهي بتقول ايه، واخدين على عيش الحاف ونبات من غير لحاف، لما كانوا في السجون. جدتي دي بنت ثورة 19، كانت فتاة صغيرة مش من القائدات ولا حاجة. حكت لي إنه يوم عقد قرانها إن هي كانت بتلف على المعتقلات علشان تودي الفلوس للطلبة المعتقلين والثوار وتاخد منهم المنشورات. لو ما كنتش سمعت ده أنا من جدتي ما كنتش صدقت إنه في سنة 19 بنت يوم عقد قرانها بتشتغل سياسة برضو. كمان من الحاجات اللي كانت دايما تحكيها بفخر، هي كانت سيدة متدينة جدا، ولغاية آخر يوم في حياتها كان بتقرأ الجورنال، تلبس النظارة وتقرأ الجورنال ومتابعة، رغم إن هي كانت طول الوقت شايفة وأنا طالبة في الجامعة وبناضل ضد النظام. كان وقتها السادات وكامب ديفيد، وكان رأيها انه لا، النضال فقط ضد الاحتلال الانجليزي، لكن طالما في استقلال يبقى مفيش نضال، زيتنا في دينا. بس انا بقول ان احنا محتلين، وممكن نكون محتلين من بني وطننا، وعلينا ان احنا نناضل من اجل تحررنا. كمان عيشة مرتضى دي حكت لي، الرغم ان انا شفتها كانت مغطية شعرها زي ما انتم شايفين طول الوقت بطريقتها، لكن من القصص اللي كان دايما تحب تحكيها لي لما سعد باشا زغلول رجع من المنفى وهي نطت عليه لانها كانت بنوتة صغيرة وهو طويل، وقال لها مش عايزين ده على اليشمك. كان بتقولها بفخر. دي جدتي عيشة مرتضى اللي اتربيت على حكايتها، وانه لما اول مرة امن الدولة جابتنا كان ايام الاجتياح الاسرائيلي للبنان في الثمانينات، في اوائل الثمانينات. ابن عمتي كان ضابط امن دولة، قال لها يا تتاه انتي اللي جبتي بوسينة لورا، انتي السبب، عشان بتكلميه عن الوطنية. اللي في النص ده جدي محمود صادق ابو امي، كان عميد
مهندس كان رئيس مجلس إدارة شركة الغازات الصناعية. بس أنا طلعت كده وعيت على الدنيا، وجدي ده وكان هو إيده اتقطعت في حادثة عربية، مكتوب كده بره الأميرالاي محمود صادق. بس جدي ده ما كانش عنده فلوس خالص ولا كان عنده وظيفة، وكان فيلا فيها شجرة مانجا، وكنت أطلع كده على سلم الفيلا وابص للفلل اللي حوالينا في شارع جميل، أقول يا ترى كلهم فقراء كده زي جدي؟ يا ترى حالتهم صعبة كده زي جدي؟ وأنا في الحملة الانتخابية الأستاذ محمد عبد القدوس حفيد الكاتب الرائع إحسان عبد القدوس حب يعمل معايا حوار عن عيلتي. هو شايف إن أنا وطنية وشايف إنه لازم يبحث في جذور ده. فقلت له إن أنا جدي محمود صادق عبد الناصر قعده في بيته من رئيس مجلس إدارة لرجل بلا معاش ما عندوش أي حاجة. بس أنا ما أعرفش إيه السبب. هل عشان كان جدتي الله يرحمها من عيلة إقطاعية؟ حكايات كده ساعات بتبقى في كل عيلة حكايات شعبية. فكلمت ماما قلت لها هو جده محمود صادق عبد الناصر شاله من رئاسة شركة الغازات الصناعية دي من رئيس مجلس إدارة اللي قاعد في بيتهم، واضطر يأجر الدور الأخير لأجانب في الفيلا عشان يقدر يعيش ويصرف على نفسه. فقالت لي لأنه كان بيتكلم طول الوقت عن الفساد. جدي محمود صادق ده ما كانش سياسي لكن كان بيتكلم عن الفساد. ففي سنة 66 أقيل من منصبه وقعد في بيته. في اللحظة دي أنا أدركت إنه مفيش حاجة بتروح، إن مفيش حقوق بتروح. في سنة 2011 في يناير، في 25 يناير، في شباب دعوا لإن احنا ننزل ونعمل ثورة، والثورة سرقوها العسكر، وفضل الشباب برضو هم اللي يقولوا يسقط يسقط حكم العسكر. وقعدت أفكر إن بوسينة حفيدة محمود صادق اللي الحكم العسكري الحكم الناصري قعده في بيته ظلما لمجرد إنه كان بيتكلم عن الفساد، هو ما كانش سياسي ولا حاجة، وعلى فكرة ما كانش من الضباط الأحرار كمان ولا حاجة، لن أدعي شيئا يعني، احنا عندنا الستات هم اللي أقوى في العيلة. محمود صادق ده اتظلم من الحكم العسكري، وبوسينة حفيدته بتناضل ضد الحكم العسكري، وده بيديني أمل كبير إنه مفيش حاجة بتروح. إيه علاقة ده بترشحي للرئاسة؟ إنه في 5 أبريل 2011 بعد ما قعدت مع أحد أعضاء المجلس العسكري وقال لي إن الشعب المصري كله فاسد وإن الحاجة الوحيدة الطاهرة هي الجيش المصري، وقلت له لأ، كل المجتمع محتاج لتطهير. وقال لي انتوا عملاء، ولما سألته على كشوف العذرية قال لي عادي ما هم كانوا بيمارسوا الزنا. فقمت منتفضة وقلت انت كده بتطعن في شرف بنتي، لأن بنتي كانت في ميدان التحرير معتصمة، وخرجت وأنا بقول مبارك جوه. في الوقت ده كان في مارس، في الوقت ده أنا أدركت إن ثورتنا بتتسرق، وإن اللي بيحكمنا مش أمين على الانتقال السلمي للسلطة مدنية، وإنه هيدخلنا في مشاكل كبير. ساعتها اتخذت من قرار الترشح لرئاسة الجمهورية، غير إنه ده حق للمرأة وإيماني بالمساواة، وإنه جزء من العدالة الاجتماعية إنه الاختيار لأي منصب يكون على أساس الكفاءة وفقط، وليس النوع
أو الدين أو الطبقة الاجتماعية، ابن مين ولا ابن فلان. ده في محمد محمود. ليه حاطه لكم صورة محمد محمود؟ لأنه ابتديت ألف في كل حتة في مصر. أنا بحس بالقصص التاريخية وبحب قصة إيزيس وأوزوريس. زي إيزيس كده حاطة الثورة على كتفي وماشية أبشر فيها في القرى والنجوع، وألاقي الناس محبطة ومش حاسة بأي ثمار للثورة، فأقعد أقويهم. وعلى فكرة كان استقبالهم ليا رائع جدا، وهتشوفوه في صور بعد كده، بس ما ادولناش فرصة. مذبحة ماسبيرو، محمد محمود، بورسعيد، والآخر وزارة الدفاع اللي كان فخ، ولسه الحقائق كلها هتتكشف قدام. بس الحمد لله ان احنا في عصر السماوات المفتوحة، ولسه كنت بذيع من شوية كلنا نقدر نعمل الميديا بتاعتنا، وكلنا موبايلاتنا تقدر تكشف الحقائق. ده كانت احد يعني النقاط اللي كانت بتمنعني عن اني اكمل، على الرغم ان كنت بنزل ده هنا في الفيوم مع الشباب وجوه البيوت الفقيرة، وكان الستات وحتى مهما كان ملبسهم كانوا بيقولوا لي وايه يعني ست وماله، شفنا ايه من الرجالة، ما نجرب. ودي حقيقة الشعب المصري، ودي قيمة الثورة يا جماعة. إن إيه يعني ولد صغير، ما نجرب. إيه يعني ست، ما نجرب. إيه يعني إنه مسيحي، ما نجرب. إيه يعني إنه صعيدي، ما نجرب. إيه يعني إنه سيناوي، ما نجرب. اللي هو ارفع راسك فوق، أنت مصري بكل حتة فينا في مصر. إحنا فخورين بكوننا مصريين، ولما ثورتنا تنتصر إن شاء الله الحقوق هنلاقيها متاحة للجميع، لأن إحنا قلنا إيه؟ كرامة، حرية، عدالة اجتماعية. دي بنوتة من الفيوم، أنا رأيي ممكن تستقطبوها في تيدكس. أنا عارفة من عمرو إن أنتوا عايزين تفتحوا في كل مكان. هدى بنت شاطرة جدا، وأخدت يعني زي سكولرشيب في الجامعة الأمريكية تقريبا مجانا، يعني بتدرس. ودول البنات الصغيرين كنت دايما ببقى مهتمة لما أكون في وسطهم، دايما أقول لها أنت هتبقي وزيرة، أنت هتبقي رئيسة جمهورية، والأطفال أنت هتبقى وزير خارجية. لازم الحلم. وللأسف وبيوت بسيطة وفقيرة، لكن ده جزء من مسؤوليتنا تجاه مجتمعنا. دايما لما بقابل صديقاتي يقولوا لي ايه مثلا بعد الانتخابات البرلمانية، صدمنا في الشعب المصري. اقول لهم صدمتوا في ايه؟ هو انتوا عملتوا ايه للشعب المصري؟ كل واحد فكر في مشروعه الخاص، في حلمه كطالب، حلمه انه يشق لنفسه طريق وينجح. لكن بجد لو فكرنا عملنا ايه لشعبنا، لا ما عملنالوش حاجة بجد. مقصرين قوي. لكن عندي امل بالثورة، انه كمية المبادرات اللي بشوفها على الفيسبوك واللي شباب بيجوا يقولوها لي، وحتى الجرايد. ده هنا يوم ما اخدت اوراق الترشح، هو يوم مهم، وكنت أول مرة أواجه الكاميرات والدنيا بجلابية فلاحي. أنا بحب كل ما هو تراثي، وبعتبر ارفع راسك فوق، أنت مصري، كل مكوناتي كمصرية. واللي بتديني الجلاليب دي صديقة ليا، يعني بتديني، لأن أنا مرتبي موقوف من فبراير 2011
بضحك بقول لهم بعد شويه هعمل زي نجيب الريحاني وهاكل الزبادي بلبيسه الجزمه. المهم كان اول مره هواجه، رايحه بقى اسحب اوراق الترشح. ده هنا مقر اللجنه الرئاسيه. وقلت لها شهيره، هي اسمها دكتوره شهيره محرز بتاعت تاريخ اسلامي بس مهتمه بالملابس التراثيه، شجعيني عشان البس جلابيه فلاحي، يعني البس سيوي باينه حاجه كده، هو يعني اثنيك مختلفه، البس اللي هي بالفضه اللي هي من الواحات عادي، بس عشان البس جلابيه فلاحي. بس عايزه اقول لكم لما لبستها حسيت حاجه غريبه قوي. حسيت ان انا الفلاحه بتاعه تمثال نهضه مصر، بتاعه المثال محمود مختار. هو على فكره من طنباره المحله، وله اصول كمان، مامته من المنصوره. انا متاكده انه الحياه كلها رسائل بتتحرك كده. وفجاه ادركت انه محمود مختار اول مثال مصري، هو بيتقال مثال باللغه العربيه مش نحات، التقط الازميل من يد اخر مثال فرعوني وعمل نهضه مصر. الفلاحه المصريه بتستنهض ابو الهول. حسيت وكانه بيبعت لي الرساله دي بعد 200 سنه من ممات، اني البس الجلابيه الفلاحي واقول قوم يا مصري واخرج عن سباتك، وهنبتدي صفحه جديده هتكون مبنيه على المساواه. ده بعد الانتخابات البرلمانيه كأول مرشحه رئاسيه. يمكن حاجه عايزه اعترف بيها مهمه قوي. اول ما اعلنت عن نيتي الترشح كنت عباره عن نكته، وابتدت الصحافه المصريه اي مثلا ايه لو اتكعبلت يبقى، يعني فاكره مره في جورنال ما كنت حاضره ندوه وبعدين امي قاعده وانا طلعت الاول اصور وبعدين بقول فين ماما، فقعدوا يتريقوا ان قالت فين ماما. لكن في حاجه عايزه اقولها مهمه قوي، ودي اهميه وجودنا هنا في التجربه اللي هي عالميه. اللي اجبر الصحافه المحليه على انها تاخدني بجديه هو الجارديان والنيوز ويك والواشنطن بوست، لما اخدوني بجديه فلقوا صحافه محترمه ومهمه بتتعامل مع مرشحه رئاسيه. وده على فكره اختصر مسافات كتير، وده كان بعد الانتخابات البرلمانيه. وانتوا عارفين انه كارتر سنتر كان مسموح له بانه يراقب الانتخابات، وبعد ما خلص قابل كل مرشحين الرئاسه. عايز اختم بقى، بالتالي انا تجاوزت المده. دايما يقولوا وراء كل عظيم امراه، انا بقول وراء كل امراه مستقله، بيئه من جدود، وهي زي ما قال فرايد كده، احنا عاملين زي البصله، قشر على قشر على قشر على قشر. بس ده جوزي القاضي أشرف البارودي، من تيار الاستقلال، من اللي قاموا بثورة القضاة في سنة 2006، وكان المفروض الثورة تقوم من ساعتها. عايزة أقول لكم إن هو عانى معايا كتير من تجريح، ويحاولوا ينتقصوا من رجولته، إزاي أنت يعني مش عارف تحكم مراتك وحاجات كده. وهو دايما اللي كان بيرد، ولما يذكروا احيانا انه لا ولايه لامراه يقول لهم دي مش ولايه، وهو كرجل قانون ودارس شريعه اسلاميه يقول لهم دي مش ولايه، دي مجرد وظيفه. وده كنا مع بعض لان هو بيشتغل بره مصر وفي دبي، وكنا في مباراه وده وقفنا مع بعض في الاستاد، وده احد شهداء الالتراس في مذبحة بورسعيد. بحيي جوزي المستشار أشرف البارودي، وبقول لكل المصريين
احنا شعب مهم ومحترم، ولا نقطة دم سالت غدرا وظلما هتروح. هنجيب حق اخواتنا وولادنا، وثوار احرار هنكمل المشوار. وشكرا.